أباركي أنا السبع وأنت يا غزالة. حيوان حيوان. هاي بصح عباكي دوكا درتي غلطة كبيرة. كيفاش كي عروسة تلبسي فيستا؟ تشهد أخيك بيدا خاتي باش بيد. ما تعيطيش أنا نشوف. ما تفتش يدك. هو يديك. عصفورة. لا لا يبارك علامة كاع. كيما نهار رحنا للألمان. لا عمري هذا كيما العرس تاع كندا. أوه كندا. بغيت نسقسيك العروسة هي لابسة الشونغاي هادو عوايدهم ولا شاه؟ normal البرد عادات وتقاليد. مريم كما شفت انا ورايا انا غادي ندوها معايا. نديها معايا مريم ماما ندوها معايا. ما انا ندي صاحبي ساناري نديه. نديها معايا. مريم ماما ما قلناش صاحبك. ما نقدرش، هو صاحبي واخويا وكلش. يا بصح كاين ملح كيف انا قلت لهم موسى يذبحنا. يا غادي يذبحنا. غادي نذبحكم بها انا باينة. غادي تكمل معايا. أنا journaliste، غدوة إن شاء الله نجي ندير لكم روبورتاج. ها؟ غدوة إن شاء الله نجي ندير لكم روبورتاج. السلام يا غير. هيا كورونا راح تدور، ديروا خمايم ديروا خمامات. هيا ريحتي يعني قبلونا بحبسها. هيا ريحي خلينا نروحوا نقعدوا يجيبوا الكاطو ما تاكلوا تخدموا. الفوضوي دوك حاجة كي شبحتها تما كاع. الله يبارك. إيه كي بهيوي. أنا صح ديت غزالة معنى كلمة. خي عجبوني يا أخي. شوفي أباك وجدك surprise. شوف مول العرس. مالك مريم؟ حازنة كاع؟ حاجة تسميه عرس. وهذا عريس هذا. عريس ديال شونغاي. تبهديل. هيا وبغيتني نحلق ونبدل ونضرب بلوزة عرب وكاع. لا والله ضيعتي بنتك قصتيها باطل. انا العمرية خيتي ملي زدت وخلقت ما شفتش العريس يديروا في راسه النمر وهادي عروسه في فوق راسها غزاله. وش قال لي نسيب العوج؟ قال لي ديري ديب مورا راسك. ما حنا الفوعه. كي تشوفي هذاك voyage تاعنا شوي وي غادي يروحوا. انا بوجيك surprise اسكتي باك باش انا ندير. oui نروح نضربوا سمانه اوكرانيا. بغيتك تاني اخويا باش تكملي معايا. هي البهاليك راهم يتزوجوا. حنا القاريين قريو بكري وديري الدكتوراه وجيبي جامعه ودي الدبلوم وجمعي في داركم. سمانه نقعد بلا زواج. الحاج ما تجيش تعطوني ما تزوجش. ان شاء الله ديرني deuxième troisième كيما بغيت. اسمعي عارفيني ب la famille تاعك. la famille تاعك عرفيهمنا. شوفي انت دبر راسك. كاين هذاك على كل حال. عندي العجوزة نتاعي شوية قبيحة هكذا. لا راني قابله معليش. مريم بلادي راكي ترشها ماكي ما تسمعي تقولي الحس. غادي نبشرك بالخير. خير ان شاء الله. ابراهيم ابراهيم الدايه غادي نخطب بيه. ابراهيم حماية واه خطبته. يا تبرد الناس. لا ما عجبكش الحال. خاطي ديه كوليه لا يكون راسك ورقديه. غير بغتينك. خليني وكشفتي خليني راني مغلغله انت وين ما كبيرة. خليني راني بالك راني بالك. بنتي خايف الفرق. الخطة وين العرس هذا الخطة. اسمعي، هاد la salle تاع من؟ تاع بويمي. تاع بونمار. عطاه الصايا وزاده 60 مليون. تزيدي لي. واه فيها خير. وهذا مازال ما وصلت على الميم باللي دا 60. ويا غادي يقولها. هاي الزلنا جبنا اي شريكتي، ها راح نشطب. شريكتي مايك. غلطت، زوجتي. هيا روح تكونجي، روح. هيا ما طوليش، روح. عباكي يوم تزوجت بعيد الشي بعيد الشي بعيد الشي، ودنا عش وعش كي دايما يم. بس شفتك لابسه الكحل. انا لابسه الكحل. واه بالك شتي بغداد ولا واحد لا تي يما يم لابسه الكحل. يا تبلادي يا عجله خير ان شاء الله الكحل. واه راكي sûre باللي انا شتيني لابسه الكحل. شبينو دمي ماي بايك في اوكاو. راح نقول لك ياك حي ميم الكحل officiel. راكم كحلينها عليا في الدنيا والاخرة، راكم كحلينها عليا انت وبغداد. ملي شفتكم ما شفتش الربح والتجيف على خرجتي لي عمري الحلاقة مطرطقتيهم لي. ها هي هذيك عييت كتقول توكسي توكسي، وين نقول ما يقوش ما يقوش، هو جاي واحد توكسي. طرتي عليا انا. ايوا انت جيتي فطيق. الفوضوي الفوضوي. والله يا ليمونات على الصباح. يا وين راهي ليمونات؟ هذا jus d'orange تشينا عصرتها بهم برد قاشوشي. ليه؟ ها ماشي الليلة العقونه تاع بنتك نامت منام وطارت عليا بجيه في الحلاقة وطردقتهم لي. جايفه نادت هكا وخنقاتك. انا وقيلا ديري هاك ديري هاك باش القرجوم تحل. ديري هاك. فهميني ما فهمتش. ناضت هي هكا دارتك. خليني بعدك نشرب جغمه ونقول لك. لازم تهدري وتشربي، انت تحت الماء تهدري. بغداد كنا راكدين كيما العادة والعوايد، حتى شت الشيره وليت نبخبخ نعيط بغداد بغداد، انا حسايب لي تايا راك جيفتني ما عاد بالك هبلت. هذا ماشي لا. هيا الفايدة والحاصول. قلت لها بنيتي هبلتي ضربك حمار الليل، هو بنيتي شا صرالك؟ ايوا انا في القيره تاع لاندوشي هاك. لا المهم خلينا. هيا قلت لك فايده خلينا منها. طايل هذا غير منها. ها طارت عليا بجيافه، قالت لك تزوجت، قالت لك والعريس نوضني نرقص، قالت لك ما بغيتش نرقص معاه ويطير عليا بجيافه. وبغداد ارجع قول خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. غادي يشوف على حساب المنام اللي نامتها بنتك غادي تتخلط بوكا ولاتشا. يا بنتي لابسه لك حل لك حل، واه لك حل لك حل لك حل، لك حل ولك حل في المنام. على بالك شنو كيكون عرس. يا ودي الله يفتح علينا بيبان الخير. انا يقول لك الله يفتح علينا بيبان الخير يا رب العالمين. اروح نقول لك، يقول لك الكحل والعرس ماشي مليح. احنا عندنا لا يقول لك كي يكون لابس الابيض في العرس. هيا كي راكي؟ كي راك عمي بغداد؟ لا بحال غاية الحمد لله. اش من شافك يا عمي بغداد؟ واش انا كل يوم برا. شوف. بصح طايق روحه شيبو العيب. هما منورة بيك والله، لكن يشوفوك تفكر بويا. منورة. لا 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 منورة، عادي نخلص عليكم الضوء. قرايه كاش قرايه؟ لاباس عمي بغداد، راك عارف غير مع الجامعة. في الجامعة راكي؟ صاي راهي في الدكتوراه. يا طبيبه؟ لا ماشي الدكتوراه، الدكتوراه في الفلسفة. صاي دكتوراه هكا. كيف في المحاضرات وكاع. الفلسفة السياسة؟ لا ماشي السياسة، خاطي السياسة، الفلسفة. تفلسفي؟ واه خاطي عمي بغداد خاطي. ولا ما درتيش الطب تاع القلب ولا الطب تاع العيون؟ لا عمي بغداد راك عارف 7 سنين و8 سنين وقادر ما نلقاش خدمة. سما تقراو 7 سنين و8 سنين وقادر ما تخدمش. à savoir كيما هكا راني قاعدة نقرا وكاع قادر ما نلقاش خدمة عمي بغداد. وهذيك اللي داروها تاع المنحة هذيك؟ تاع المنحة تاع البطالة؟ تاع البطالة. لا عمي بغداد المنحة تاع البطالة حنا ما ندوش. زعما حق تعبي ما يقولها والو. شغل دايرين لنا المنحة تاع الطلبة. normal دوكا الداية هي ساكتة ما كان والو، قاعهم كام قاع مغاية أمي تشعل شوية. لا طلبة. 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 شحال يعطيكم فيها؟ ça dépend عمي بغداد. شحال؟ كل خطرة كيفاه. ياه. وكيما حنا الدكتورة شوية طالعة شوية. ياه. مليون فوق دوز. ايوا والركبة كيفاش كديري؟ ها عمي بغداد شوف انا نغبن غير نهار اللي تصب النوم. الغرقة منا راك عارف نروح. انتم كي راكي في الجامعة على ما عطاوكم chambre تما تكري كاريه هنا في الفوضاوي معانا. عمي بغداد. ها ونقول لك حاجة، وهذوك تاع المدينة واعرين بزاف. حنا اللي نسكنوا هكا في الديار تاع الفوضاوي يحصلوا في باللي حنا مخدرات، حنا هنا كاع يصلوا ما كانش كاع صاحيين هنا، كاع ناس صاحية. وهذوك تاع المدينة واعرين يقيسوا الزبل من جهتنا باش يقول لك هذوك تاع الفوضاوي موسخين. هاي حنا مربيين والدينا ربونا هذوك ديابه. هيا وتقعدي غير تقري؟ وصاي غادي غير نكمل. قولي حبيبي بغداد خلينا من القراية. لا قول كراها طاطا مريم كي راها طاطاك على بالك تهدر. يا شوفي يا الحرام ديني الا هذا الودن الا كي تدخل هضرتها لا تبقى غير هاك. بصح انا ديت poste ولا ديت مراة. حبيبي بغداد باغي نقول لك حاجة ما تقولش بلا كنت صنتو عليا ولا بصح راه كنت كثروا الحس عمي بغداد كل. ما تقولي لي سمعتي تاع الفيسبوك؟ ودي تاع باغي نعرف تاع الفيسبوك كيفاه. يا ودي هذاك انا وصلني message واحد البنت دايرة ظفار، ولا نشوف ظفارك؟ هادو ظفارك؟ والله يا قلت عمي يا بغداد يوما يشايك. هيا توكلوا على الله بسم الله. لا خادمتهم عمي بغداد والله لا وصلوني ظفاركم ما هاكا. ظفار كيما هاكا؟ والله لكم ما هادو سبحانك يا ربي. لا عمي والله وحده صورت ظفارها وبعثتهم لي، وانا صورت صبعي كبير وبعثت لها. عمي شعلوا بدوك النهار تبزوا القولي هي بيناتنا. انت ان شاء الله ربي كيجيب لك راجل. وان شاء الله ربي امين. اي وراكي متزوجة. هيا وهذا راجلك حتى ال portable وخرج وجاه message ت vérifier نفتشه له ونلقى نشوف شكله. هاي هي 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 ما راها دايرة فيك مريم، قعد تخرط علينا قعد. يا بارطاجي وزيد بارطاجي حتى commentaire يا حوجي يا فوطو درتها هادي عام ما كاش اللي دار لي جام. بسم الله. شكرا. شيت بويا بغداد. واه بغداد. واه كواقف مع اكيام. اكرام؟ شكون اكرام؟ اكيام هذيك تقيا في الجامعة هذيك اللي عند روحها وكاكا كاكا يا تبرادي. واه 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 اكرام قد بنته لحية لحشمه. وين لقيتيهم يهضروا؟ هي فوق. وين هي؟ وين هي؟ فوق واقف حومه الناس رايحة وجاية ما يحشم ما كاين كبير ما كاع ما تحوجي انا كي دايه وين وهذا وها حق هذا عينين ياكلهم الدود. حين نقول لك وهنا يلعبها لي يدخل مفوكر والغمة تقولي شاف الهم. ويا شوفي غادي نروح لها اليوم، نروح لها نلم عليها الحومه اللي ما يشرب. باقي لي غير الاكرام، باقي لي قد ما كبرت. يسقوا اليوم نفرش فيه الحومه، اليوم تطيح روح. هو تاني تطيح روح. وهو شوفي لا ما ضربتهش مقلة كاويته ما تسماش انا مريم. كاويه كيكوطه يا سهمية تبردي دوخه جاتني دوخه وقيلا السكر طاح. واو، خفي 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 مريم. ايه زعما انا حق تاع ربي سمعت شكاية كيهضر normal مسكين ما قال والو. خي طبيعة ويا ça fait plaisir كي تشعل هادي ما عند الله جاية مسكين بغداد اليوم تفايق عافاك كيكوطا. الفوضوي الفوضوي. حلي الباب. يا ماما مريم راكي طاطا راني. دخلي دخلي تشربي قهوة. لا ما تدخلش غير منا. واش من هاد البركة اللي تجيكم اللي تجي من عندكم نتوما بنات دروك شيحتك تقري في الجامعة ومثقفه. نقول لك واو انا لا خيالي. رايحين نهضر معاك رايحين نهضر معاك شكاين تلعبيها انت يا واحد الستوت فيك. نقول لك بغداد على كي تلاقي له في الطريق وتضحكي له ديك الضحكة الصفراء. عمي بغداد وانا عمك اللي يعمي لك العينين. واه انت يا طاطا مريم حرام عليا حرام عليا. جابوني خبرك ردي بالك هذاك مولا بيتي فهمتي؟ طاطا مريم كيما نيتك؟ لا راني مريتي. راكي في عقلك؟ لا رانيش في عقلي. بغداد يشوفوا فيه علاه؟ انا دايرة les lentilles تاع الشوف شوف غاية نهار اللي تلبسي النواظر تولي تشوفي. لا على بالها بغداد شا خصها بغداد؟ بغداد راجل و25 شا خصها؟ ما عمرلكش عينك ولا كي تدرقي السمش من الغربال. تخلينيش حين نقول لك شوفي جوارين صح جوارين جوارين نقول لك جوارين يعرفوا كي دايرة. انا تحرقي وتبرتقي وعينيك اللفعه مسمومة. طاطا كبيرة ونقادرك ونبغيك ونموت. شوفي تلعبيهاش تصمتي. شوفي ما نديرش السيليمه الخطرة الجاية. السيليمه ملي درتيها لا لا روحي نقول لك هيا تا شكاين ما درتي تبهديل بداتي مع الجوارين. تنساو تخليش ندير لك السيليمه. باغي الاخبار يوصلوا باغي تديري فيا الهضرة. واه يعرفوا كي دايرة يعرفوا. شوفي الخطرة الجاية تخلصيها خلصيها واه تخلصيها. راجلي خاطيه راجلي يتمشى وحط راسه تعرفي. واه لا لا عليك لا لا عليك على النهار تتحرقي كيقول له البايره. واه ما تحشميش ما تحشميش بايره ما تحشميش. انا البايره واه هما طفر الشيطان. واه.